الاخوان، هذا الفيديو على IShowSpeed، streamer العالمي، اول streamer في العالم واحسن streamer في العالم. كان كيدير هاد الايامات واحد ال tour في افريقيا، مشى لغانا، مشى للكونغو الديمقراطي، مشى لبزاف ديال الدول الافريقيه، ولا غيجي للمغرب في ال finale اللي هو غدا. مشى للجزائر اليوم في stream، انا كنت كنتفرج في ال stream ديالو. عادي، كيوريك التراث ديال الجزائر، الناس الدول، دوك البلايص ديال الجزائر، العيباش تلنا، كلشي مزيان. وراو الحضارة الجزائريه، كلشي مزيان. حنا هاد الفيديو ماشي باش نبداو نعقبوا على الجزائر، لا. واحد الحاجة اللي ما عجبتنيش في ال stream هو IRL. IRL يعني stream live، يعني دير شي حاجة راه غتشدك الكاميرا بلا ما تحاول تفهم شي اي مونطا سبيد ولا غير خصو يمونطا عليكم باش ما يبينش التصوير الخايب على الجزائر. هما عارفينو live. دخل باش يدير التحية للجمهور ديال المولوديه وما عرفتش شكون ديك الفرقه، بداو كيشيروا عليه بالقراعي وكيسبوا فيه وكذا. حشومه، علاش هادشي؟ اولا سبيد streamer عالمي، هو هز عليه الطليعه، فهمتيني، كيبقى ينبح كذا، فهمتيني، و حيت سبيد متبعينو 50 مليون متابع، هذا في اليوتيوب، زائد يعني يقول عنده شي اكثر من 200 مليون متابع في les plateformes كاملين. انت كدير واحد اللعيبة ديال كتشير عليه بقى راه ماشي كتشوه، ماشي زعما تبان واعر، كتشوه السمعة ديال البلاد اصاحبي. كلش بحال هكا يقول لك دابا العالم كامل شافكم في يوتيوب، يقول لك واه شو دابا يسحب دابا كاع الجزائر دايرين بحال هكا. دابا واحد الفئة من الجزائر غتمثل دابا الجزائر كاملة. هادشي اللي ما كنبغيش انا. بحال دابا سبيد اللي جا للمغرب، bien sûr انا بغيت نتصور مع سبيد، راه ما يمكنش تقول سبيد ما غاتجيش تلقاش. انا نبغي نتصور مع سبيد اخويا، streamer عالمي واعر، كنتفرج فيه كيخريني بالضحك اصاحبي. شو عندي بحال واحد طالع في انستغرام يقول لك سبيد وما تصوروش مع التصرو سبيد مع مكلخ. راه سبيد راه واعر اصاحبي، ماشي غنقول لك انا سير تصور تابعو بحال الكلب، لا، سير تصور معاه عادي، مشي دا تابعو اللي بيشي تابعو بحال هكاك تسمى كلب انت. فهمتيني، وخاص تمثل بلادك، يعني ماشي تبان لي مكلب، نمثل بلادك احسن تمثيل. سبيد هو كذا، فهمتيني، اللعيبات مشى دا تابعو شي تجريو صاحبي، بحال ديك النهار الملكة غادي لمراكش تما كتجريو صاحبي، لعبات والله شي لعبات. والملك حتى هو سيروا تصوروا معاه، كبروا حتى هو ولد بلادكم، حتى هو راه غيدير ايال، واخا ما دارش ليه يعني ال carte invitation، كيسيروا الدراري حتى هو تصور يديروا، فهمت، بينوا ان الملكي راه هو top يعني في بلاد، ماشي شي واحد سبيد وتخليو الملكي كونوا في شكل الدراري. وهادشي اللي كاين، وهادشي اللي طراني في شكل اصاحبي بزاف. واه.